الوداد كتعرفوا الوداد الرياضي il y a tous qui sont inscrits sur la liste, que ce soit les joueurs de champ, que ce soit les gardiens de but, sont là que pour servir le WAC quand il le faut. في des moments اللي هما كنديروا حنا قراءات مسبقه. كتعرف لان هذه كل مقابله عندها قراءه ديالها وعندها ضوابط ديالها وعندها المسائل اللي زارم باش غادي ندخلوا. اذا فبالنسبه لنا حنا تاكناوتي حارس اللي هو جيد وحارس انترناسيونال انه الي دون لا ليست دو لو سيليكسيونور ناسيونال. دونك من الواجب عليا لانني نعاونو لانه كان il avait une petite blessure l'autre fois. Et maintenant, il est prêt, donc il a regagné le poteau. Donc, comme lui, comme les autres gardiens de but, كلهم بالنسبة لنا احنا عندنا une concurrence في البوست. ما عندناش مشكل، دونك أي حارس كيدخل إلا وكيبلي البلاء الحسن فكنبغي نشد به الدوم على حرارة. وكنقول لك أيضا على أنه les joueurs qui sont inscrits sur la liste, que ce soit des joueurs في la liste senior, ils sont tous là pour servir le WAC et pour dire oui à mon appel quand il le faut contre n'importe quelle équipe. Donc c'est ça, donc c'est un choix qui a été fait. Je pense que le choix qu'il était judicieux, le choix il était bon. الإصابة اللي دخلت علينا في الرمق الأخير ديال الشوط الأول كنعتقد أنه إلا سألتي تا الزميل ديالي ولا كاع لي كونيسور اون ماتيغ دو فوتبول فو ميم أصعب لحظة فين يمكن لك أنه كتكون ذبحة شيئا ما هو l'ultime temps ديال la première mi-temps ولا la fin du match. دونك ما كيبقالكش الوقت فين انك تروماني مي ديو ميرسي كو اونتر لي ميطون خدينا ما يمكن له يتاخذ من ترميم وحاولنا بدلنا بزاف لا بدلنا في الشاكله ولا في التشكيله. شفنا اون اوتر فيزيونومي اون اوتر فورمول ان اوتر توب اورغانيزاسيونيل اون اوتر انيماسيون اللي جعلتنا على اننا نسجلوا هدف الاول ونسجلوا هدف الثاني وكان قاب قوسين نسجلوا اهداف اخرى. ولكن ايضا كنبغي نهنئ فريق الكوك المراكشي بالاطار ديالو الاخ ديالي اللي فعلا اينما حل كيف ذاك النقطه ديال كنعرف العمل ديالو اللي كيقوم به بكل صدق. ف الكوك المراكشي ان شاء الله ما تكون غير هي في ايادي امينه وما تكون لانه حتى الوجه اللي ظهروا به اليوم فهو وجه جد مشرف. وجه انا بكل صدق ما تفاجئش لان انا كنت عارف مقابله صعيبه وكذلك لان مقابلات دائما ديال الكاس العرش كتختلف تماما على المعطيات ديال البطوله الوطنيه. انا شتي مقابلات ما تقولش انه البارح ولا اليوم n'importe quelle équipe en troisième division elle peut gagner une équipe en première division facilement. دونك لان كتكون موتيفاسيون اللي اوتري كيكونوا عوامل اخرى كيكونوا ربما من جانب اخر ولا من جوانب عده كيكونوا اشياء اللي هي كتدخل في هاد لو سوكري ديال لا كوب دي ترون. لا كوب دي ترون عندها واحد طابع خاص وعندها وما تقولش هذه مفاجاه. فريق ديال درجه ثانيه ودرجه ثالثه كيهزم كاين كتبقى دائما ماشي غير في الدوري ديالنا الممتاز ولكن حتى في الدوريات الاوروبيه والدوريات العالميه كتلقى فرقه كتوصل حتى لدومي فينال هي جايه من تروازيام ديفيزيون ولا اشياء وامثله كثيره وعديده. دونك يعني alors que pour nous comme par malheur par que le sort il était tombé les gros morceaux de première division. ربما قلائل المقابلات اللي تلعبوا بين لي دو زيكيب دو ميم رون بريمير ديفيزيون. دونك منهم في هذه المقابله ديال كوب مراكش نادي الوداد الرياضي فكنبغي نشد حراره اللاعبين ديالنا على الدور على اللي مروا الدور القديم وكذلك كنبغي نهنئ فريق الكوك المراكشي على الوجه المشرف والرائع اللي بانوا به. وقراءه فعلا قراءه كنبغي نحييك عليها فعلا لان قراءه فعلا اون اي دو كو سكسيسيف. لو كو دابور دان شونجمون اللي هو فورسي انا تعرف كومارا كان يشكل واحد القطب جيد بالنسبه للدفاع ديالنا وفعلا tu as fait un changement d'emblée في l'entrée de jeu. Alors il nous a fait un petit déséquilibre. Quand on a encaissé l'ultime temps de la première mi-temps, j'étais obligé de tout remanier, de tout faire. Donc je même ôté هذا ولدي Gadarin pour donner un peu de punch pour l'attaque. Donc c'est pourquoi j'ai misé le tout. Et Dieu merci que l'équipe
طلعت شي شويه في لو نيفو، طلعت في هذا وبدات كتبني بشكل مسترسل عمليات كثيره. دونك وعلى اثرها اننا قدرنا ان رونوفليو لو سكور واننا ناخذوا المقابله. انما هذه كذلك معاناه اللي لابد الواحد كدير جميع السيناريوهات في راسك. ان كوتش doit imaginer tous les scénarios possibles. D'un carton rouge, une infériorité numérique, comme par hasard, ça peut arriver. D'un but que tu peux encaisser في l'ultime temps, في le début du match. جميع لي سيناريو كديرهم لانه لذلك راه ما كنعسوش يمكن لا في دو ماتش. دونك كتبقى دير جميع السيناريوهات جميع الاشياء. ولكن الله تبارك وتعالى عاون هذوك الوليدات وجعلهم على انهم داك ليفور كيزون فورني اون دوزيام مي طون انهم هذا خداو الثمار ديالو. شكرا. Kumara, il va passer عند le médecin, on va voir la gravité ديال هذا, mais on va faire avec et puis ça rentre dans le jeu.